طوندونس المربيات، طوندونس شي حاجه طوب ديال طوب. يعني هاد المربى شوفوا غير الكولور ديالو، لاحظوا لي البنات، شوفوا لي غير الكولور والتعسيله يا سلام. كونفيتور اقتصادي وفقط يا البنات، راني شريته غير ب 3 دراهم هذا المكون هذا. زعما اش غادي نقول لكم، ما حدو رخيص، استغلوه استغلوه، كيجي بنين معلك واعر، الوليدات حماقوا عليه. شوفوا يا البنات كي تيجي، شو الكولور شو القوام، واعر. تبعوا لا فيديو، ما تزقدوا حتى لقطه باش ينجح معاكم حبيباتي. وشي حاجه صحيه توجدوها بدون مواد حافظه للوليدات وكتعطيني كميه معقوله. واهم حاجه اهم حاجه اقتصادي وبنين بزاف. شوفوا ما شهيتكم فيه الصراحه، كيعطي واحد الكولور وواحد الرائحه جايه منه غزاله. يم عرفتوا هاد اللقمه اللي دقت واعر. مشيتكم في حبيباتي اللي تشهاتوا، مرحبا والف مرحبا، صاوبوا لي على الراس والعين. هنا غادي ندوز الغزالات ديالي، غادي نبارطاجيه معكم من ا حتى لزد. وما تنسونيش حبيباتي من اللايكات، الله يعطيكم الخير والرزق والتيسير، الله يسهل عليكم كاملين. كتبخلوا عليا باللايكات، ما كنبخلش عليكم الوصفات الناجحه. حطوا لي لايك للفيديو وبارطاجوا شي تعليق زوين، الله يعطيكم الخير. المهم الغزالات ديالي هنايا عندي 2 كيلو ديال التفاح. البنات الموسم ديالو استغلوه احسن استغلال. الموسم ديال التفاح هذا انا خديته هنايا، ما نكذبش عليكم، ب3 ديال الدراهم. هذا 3 ديال الدراهم باش شريته. شوفوا البنات، مع كيدوز هاد الشتا وهاد التبروري والعجاج، كيجي بحال هكا شي تقيبات بساطين، ماشي بزاف. انا نوريها لكم بحال هكا، بحال التقيبه هذه، يعني ما داخلاش لداخل، غير من الجلده برا بالبنات بحال هادو. المهم هذا انا صادفتو ب3 ديال الدراهم. جبت هنا واحد 2 كيلو. من بعد غادي نزيد، راني جبت غير باش صوبت، غير باش صوبت معكم الفيديو، عاد غادي نزيد واحد الكونتيتي ونخليها عندي في الكونجيلاتور. المهم البنات هنايا جبت هاد التفاح هذا كيف ما كتشوفوا 2 كيلو. هنايا ب3 ديال الدراهم، كاين 3 دراهم، كاين 4 دراهم، كاين البنات حتى 2 دراهم ونص. المهم غتصادفوها كهميزه ديال التفاح، ما تستغلوها، ما تفوتوهاش وما تضيعيهاش. هنا فاش كتبان المراه الحاذقه والمراه المجده والمراه اللي كتعرف تسير الوقت. المهم غندوز نفركو مزيان ونرجع معاكم. هنا البنات مشيت غسلت داك التفاح، جبت الماء، جبت بانيو نقي، درت فيه الماء، غادي نعصر فيه هنايا واحد نص حامضه باش ما كيتاكسدش لي داك اللون التفاح ملي كنقطعو. هنا البنات هو التفاح راني غسلته مزيان صافي، وغادي ندير في الماء داك الحامض. دوك العظيمات اللي طاحوا لي البنات مع من غندير التفاح هنايا ما غيبقاوش يبانوا ليا. الا طاحوا لكم العظيمات حول زولوهم كاملين البنات من البانيو، على حقاش دوك العظيمات غادي يمرروا لكم التفاح. الا لا قدر الله جاتكم هكايا شي عظيمات في الطياب ديالو. المهم هنا دزت عصرت عليها الحامضه البنات، وغادي نحيد هاد العظيمات كاملين اللي طاحوا لي في البانيو، وغادي نرجع باش نقطعو معكم. غادي نقيلو القشره ونبدا نقطع، غادي نمشي ندي اختي لهي ونجلس ونشعل التلفازه هنا، وغادي نجلس على خاطر خاطري بلا ما فيا اللي بقى واقفه في البوطاجي. هنا جلست الارض صافي، بديت البنات كنقطع فيه على هذا الشكل هذا. ها نتوما شوفوا، مرسوات صغيورين، مكعبات صغيورين، ها نتوما شفتوا. كنحيد له الجلده ونبدا نقي. يعني طريقه عاديه ساهله، راه كلكم كتعرفوا اخواتاتي. اللي ما كتعرفش المربى التفاح ولا اول مره شافته، زوين صراحه، كيجي معلك، كيجي بنين بنين، فهمتوا؟ بنين بزاف. المهم الغزالات هنايا راني كنقطع صافي حتى نكمل، وانا نوريكم غير الطريقه كيفاش كندير وصافي. هنا راني بديت. المهم غادي ندير كنحيدو داك العظيمات اللي تيكونوا الوسط، ونحيدو الا كان شي تقيبه ولا شي حاجه. المهم صافي نبدا نقطع فيه على هذا الشكل هذا حتى كنكمل ديك الكميه اللي عندي، حتى غنكمل هاد الكميه اللي عندي كامله. من بعد غندوز نبارطاجي معكم الطريقه ديال الطياب وشنو غادي نقدر نزيد فيه دابا. المهم هكا الغزالات ديالي وحبايب احبابي وحباباتي، اللي خطاكم عليا، وشكرا على التعاليق اللي كتبقاو تكتبوا لي بزاف، وكتبغوني نشارك معكم بزاف ديال الوصفات. حتى انا ماذا بيا ديما نبقى نشارك معكم. غير دعموني خواتاتي باللايكات، لحيناش كتبخلوا عليا باللايكات وكنعكز. هادشي هو اللي كيعكزني الصراحه، كنبقى ما كنلقاش تفاعل كبير في الفيديو. لذلك بارطاجيو لي الفيديو، حطوا لي لايكات، الله يعطيكم الخير والتيسير. المهم صافي هنايا البنات شوفوا ركزوا معايا يعني في الوصفه مزيان. عندي هنايا 2 كيلو ديال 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 الحامض ديال التفاح. شوفوا البنات هنا راه نقيتو، كنت كيف ما وريتكم عصرت الحامض في الماء داكشي، راه نقيتو قطعتو بهذه الطريقه هذه. صافي 2 كيلو ديال التفاح داك الحمر وراه حلو. درت معاه هنا كيلو الا ربع ديال السنيده. المهم السنيده حسب الذوق، تقدروا ديروا 2 كيلو ديال التفاح كيلو ديال سنيده. بغيتو تنقصوا شويه، كان التفاح حلو بزاف دقتو لقيتو حلو، نقصوا شويه السكر الا بغيتو ديروا مع هكا شويه كونفيتور ما يجيكمش حلو بزاف. المهم انا كان عندي هنا 2 كيلو، درت كيلو هنايا ديال السنيده مع 2 كيلو ديال التفاح. غادي ندير عليها البنات 2 كيسان ديال اللبن
سنيده. ركزوا في الوصفه، كيجي هاد المربى كيجي خطير جدا وصحي، خصوصا الوليدات كيحمقوا عليه. المهم هنا باش ما يفسدش لنا، باش كنعقموا الكونفيتور ديالنا كنديروا واحد نص ديال الحامضه على هاد الشكل هذا، كنديروا غير العصير ديالها غير باش كيبقى لنا المده طويله التفاح ديالنا، الكونفيتور ديالنا بطبيعه الحال. المهم هنايا صافي حبيباتي، غادي نهز هاد التفاح هذا، درت هنا الماء 2 كيسان، غادي نبقى نهز وندير هكايا التفاح صافي حتى نعمر الكميه، وغادي نشعل عليه العافيه ونخليه على عافيه مهيله يا البنات، وما نغطيوش الغطايه، لا غطيتوها راه غادي يفاد لكم. وصافي وغادي يبقى يتفلت لكم يعني الخليط. لذلك البنات قللوا عليه العافيه صافي وخليوه يطيب على خطر خاطرو حتى يطيب لنا التفاح مخير. المهم البنات كيف ما قلت لكم هذا المربى هذا يعني راه كيجي واعر، والمذاق ديالو اش غادي نقول لكم لا يقاوم، وصراحه كيعطينا كميه معقوله ورخيص. دابا التفاح البنات علاش ما نستغلوش، حنا رخيص التفاح، نحضروا واحد الكميه معقوله من التفاح. ها هو الموسم ديالو، عاوتاني الموسم ديال الرمان، دابا نحضر معكم من الرمان، كونفيتور د الرمان، يعني نحضروا كاع هكا بدون مواد الحافظه. رحنا الصراحه هلكنا صحتنا بالمواد الحافظه، لذلك نحاولوا شي شويه على راسنا والوليدات ديالنا. كيجي خصوصا الوليدات كيعجبهم هذا المربى ديال التفاح، كيجي صحي، شي حاجه صحيه في الدار ماشي بحال ديال الزنقه. المهم الغزالات ديالي هنا كملت، غادي ندوز نشعل عليه البوطه على عافيه مهيله ونرجع معكم. هنا حبيباتي شوفوا المربى ديالنا راه قرب يطيب، هانتوما يعني راه بدا القوام ديالو كيختار وحتى اللون ديالو بدا كيتبدل. هنا غادي نجيبو واحد الساشي، هنا بعد ما خليته تقريبا راه شي ساعه ونص هو كيطيب على عافيه مهيله. دابا هنا الغزالات ديالي غادي نزيد له ساشي د الفاني اختياري، تقدروا تزيدوا له تقدروا ما تكتفيو غير بداك يعني اللوغو ديال الحامض اللي درنا في الاول. المهم انا غادي ندير له الساشيه ديال لافاني باش يعطيني، كتعطيه واحد النكهه صراحه لذيذه. تقدروا ديروا عويه القرفه في الاول معاه من درنا السكر، تقدروا ديروا عويه القرفه. هنا انا درت ساشي ديال السكر ديال الفاني صافي، وغادي نخلطو، غادي نخليه يزيد حتى يعقد ليا مزيان. انا ما غاديش نطحنوه البنات، غادي نخليه هكا طريفات، ما بغيتش نطحنو صافي. دابا هنا غادي نخليه يكمل الطياب ديالو ونرجع نتلاقى معكم في الشكل النهائي ديالو. صافي هنا الغزالات ديالي من بعد ما زدت داك الساشي الفاني خليته انا تتعلق ليا مزيان. الا بغيتو يكون خفيف شي شويه خليوه شي شويه جاري شي شويه، انا خليته حتى تعلق ليا مزيان. المهم فاش كيكون جاري بغيتو طحنوه بالميكسور اليدوي، طحنوه بالمولينيكس، طحنوه باي حاجه. انا ما طحنتوش البنات، بقيت غير كنرفس فيها هكا بالمعلقه صافي وخليته. هنايا خليته انا طريفات كيف ما كتشوفوا، وخليته معلق شي شويه. بغيتو تخليوه خفيف شويه خليوه، طفيو عليه البوطه قبل ما يوصل لهذا القوام هذا. المهم انا خليته معلق هكا كيعجبني معلق، خليته بهذا الشكل هذا. شوفوا الكولور، ضربوا لي على الكولور البنات، شو الكولور يعني خليوه يطيب على خاطرو البنات، ما تجهدوش عليه البوطه باش ما يتحرقش، وما تقلوهاش عاود بزاف. المهم خليوه يطيب وانتم ساعه حركوا طيب، وساعه حركوا، ما غادي يعني ما يكلفكم لا بال ولا جهد، فقط غير التحريكه هكا بصغيره باليديدات. وانا غادي ندوز نوريكم في الخبيز كيفاش كيجي الغزالات ديالي، كيجي واعر ومميز. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو، كنتمنى يعجبكم. والطريقه ديال الاحتفاظ كيفاش كنحتفظ به انا وما كيخسر ما حتى شي حاجه، كنديروا في قريعات غير صغارين، ما ديروش البنات في قريعات كبار، ديروا غير في قريعات صغار على قبال. علاش كنقول لكم شوفوا لي الكولور وشوفوا لي الخبيز يا سلام. المهم علاش كنقول لكم قريعات صغارين البنات، باش كنجبدوا غير ديك القريعه كدوزنا هكا سيمانه ونص 10 ايام صافي وكتكمل، يعني ما كيتاكسد ما حتى شي حاجه. انا كيفاش طريقه ديال الاحتفاظ كنديروا في قريعات صغارين، كنديروا الفوق في الفريغو ولا في الكونجيلاتور، كنخليه ملي كنبغي القرعه كنجبدها بليله قبل كنحطها غير في الثلاجه لتحت صافي، الصباح كنبقى نفطر بها ونخليها غير في الثلاجه لتحت حتى كنكملها ونجبد عاوتاني الاخرى من الكونجيلاتور. ما كيخسر ما كيصوف ما كيدير حتى شي حاجه، كيبقى بحال اللي يعني عاد صوبتيه وكيبقى طري ونقي وجديد. كنتمنى يعني هنايا القرع يا البنات ضروري ما تعقموهم بالمطايب. هنا راني عقمتهم بالمطايب وكفيتهم حتى تسقطروا حتى ما بقاش فيهم الماء. عاد هنايا دزت كنعمرهم، هنا من بعد ما عمرتهم صافي هذوك الزوج غادي نديرهم الفوق في الكونجيلاتور، وهذيك القرعه الصغيره غادي نبدا بها من نكملها نجبد القرعه الاخرى وعاد نجبد القرعه الاخرى. المهم هذا ما كان، هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. كيعطينا يعني 2 قريعات راه فيهم تقريبا شي 700 غرام. المهم البنات كيعطينا كميه معقوله، واللي بغات تذوب المقادير تذوبلهم، واللي بغات دير غير كيلو ديروا غير تجربوا. المهم لكم واسع النظر حبيباتي. هنا انا عطيتكم
الطريقه والمقادير وكيفاش نتوما، يعني الكميه نتوما اللي كتحكموا فيها. انا هذا الشيء اللي خدمت معكم هذا هو الكميه اللي عطاتني. تبارك الله ما شاء الله، يعني ولذيذ وزوين وشي حاجه صحيه، ما فيهاش الدوايات، ما فيهاش مواد حافظه، ويعني كتليق الفطور الكوتي تعطوها للوليدات هكا، يديروها لهم في خبيز يدوها معاهم للمدرسه. احبكم في الله، في امان الله، اختكم.